عليكم، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. كنتمنى تكونوا على خير وبخير وفي افضل حال. عواشر مبروكه تدخل عليكم بالصحيحه وبالهنا وباش ما كتمناو وبالزياده في الرزق ان شاء الله. اذا ونزولا عند طلب بعض المتابعات عملت لكم الجدول ديال التوفير ديال بعض المبالغ الصغيره. هنايا انا اقترحت الجدول ديال 1000 درهم. اذا كيف ما كتلاحظوا بحال الطريقه ديال 10000 درهم. هنايا عملت خانات، كل خانه فيها واحد المبلغ محدد صغير اللي غادي نوضعوه في الحصاله بالتدريج حتى نوصل للمبلغ ديال 1000 درهم اللي باغا نوفر انا. اذا كيف ما كتلاحظوا هذا الجدول ديال 1000 درهم هو فحال اللي شبرت الجدول ديال 10000 درهم وقسمته على 10. يعني مثلا ملي كنبغي نجمع 10000 درهم بلاص ما كنت عامله 500 درهم عملت 50 درهم، وفي بلاص 1000 درهم عملت 100 درهم، وبلاص 200 درهم عملت 20 درهم الى اخره حتى كنحصل على هذه المبالغ الصغيره. اذا وكيف ما كتلاحظوا يعني وكيف ما قلت لكم في الفيديو الاخر، ملي كنوضع واحد المبلغ في الحصاله كنشطب عليه وانا ماشيه. يعني وضعت 50 درهم غادي نشطب عليها، وضعت 20 درهم غادي نشطب عليها، وضعت 10 درهم غادي نشطب عليها، وحتى كنشطب على المبالغ كامله وكنكون في ديك اللحظه يعني جمعت 1000 درهم. كيف ما كتلاحظوا يعني هاد الجدول 1000 درهم فيه مبالغ صغيره اللي يمكن لي نوفرها غير من المصروف اليومي اولا من المصروف ديال الدار. يعني يمكن لي في مره ولا من الصرف الحانوت مره نحيد 5 دراهم مره 10 دراهم، يعني كل مره وكيفاش حتى نلقى راسي يعني جمعت 1000 درهم بلا ما نحس. وبالنسبه عاوتاني اللي باغي الجدول ديال 2000 درهم بنفس الطريقه، يا اما غادي نضرب لهاد الجدول جوج مرات يعني عن راسيه يعني جوج المرات تنشطب هنا على جميع الارقام ونجبد الجدول الاخر عاوتاني، او نضرب العدد المبلغ. مثلا هنايا 50 درهم تولي 100 درهم، 20 درهم تولي 40 درهم، 30 درهم تولي 60 درهم الى اخره. وعاوتاني بالنسبه للجدول ديال 2000 درهم بنفس الطريقه، يعني اما عفوا ديال 3000 درهم بنفس الطريقه، اما غنضرب في 3 بلاصه 50 درهم غتولي 150 درهم، بلاصه 20 درهم تولي 60 درهم، او غنطراسي هاد الجدول 3 ديال المرات ونبقى نحط في البراده ونكوشي اولا في الحصاله ديالي ونكوشي. نكمل الجدول الاول نجبد الجدول الثاني وانا غدا حتى نجمع 3 الجداول، يعني غنكون وفرت 3000 درهم وانا ماشيه حتى نكمل المبلغ اللي انا باغا نجمع. وكذلك بالنسبه ل 4000 درهم 5000 درهم وانا ماشيه، يعني على حسب المبلغ اللي بغيت كنضرب غير الجدول على حسب المبلغ. يمكن لي يعني نخلي هذا الجدول اوفغابل، يعني انا كنجمع حتى نلقى راسي شطبت على جميع المبالغ. يمكن لي يعني نتحدى راسي ونقول انا مثلا هاد 1000 درهم خصني نجمعها في واحد المده وجيزه محدده، مثلا خصني نجمعها في شهر اولا في شهرين اولا في 3 شهور، يعني على حسب. يعني كندير واحد التحدي مع راسي اللي غادي يعني يحدد لي المده اللي غادي نجمع فيها هذا المبلغ. وجبت لكم عاوتاني واحد الطريقه اخرى ديال التوفير بالنسبه للناس اللي ما كيقدروش يعني يوفروا اولا كيبداو يجمعوا في الحصاله وكيوليو يفتحوها، او يعني المهم كيوقفوا على داك الفلوس. المهم انا جبت لكم واحد التحدي ديال 10 دراهم في الاسبوع. هاد 10 دراهم في الاسبوع يعني ما غاديش نحس بها انا، غنشد ملي غنسخر مثلا داك السخيره ديال الاسبوع غنحيد واحد 10 دراهم نحطها في الحصاله وننساها، يعني ما نوليش ندور بها الاسبوع الاول الاسبوع الثاني. يعني في ظرف سنه غنكون جمعت 48 ديال 10 دراهم، يعني غادي نكون جمعت تقريبا 480 درهم. يعني هذه 480 درهم غنجمعها بلا ما نحس. هي يعني كتجمع كل مره 10 دراهم في الاسبوع ما غاديش نحس بها. يعني وانت والجهد ديالك والشطاره ديالك، يعني الا قدرتي تجمعي 20 درهم راه المبلغ كيطوبل، يعني غتولي 800 غتولي 960 درهم وانا ماشيه. يعني هاد 10 دراهم يعني ابسط حاجه يمكن الانسان يوفرها في الاسبوع. يعني نحيدها كيف ما كيقولوا من الضيق. سخرت اولا هذا اولا شاطلي اولا يمكن لي نجمعها يعني اوكور ديال واحد لا سيمين. اليوم نحيد درهم اليوم 2 دراهم حتى في الاخر الاسبوع مثلا نهار الاحد نشوف شحال جمعت 10 دراهم نحطها، جمعت كثر نحطها، يعني يكون عندي اقل مبلغ يعني في السنه هو 480 درهم. يعني هذا واحد المبلغ اللي غنكون جمعته زايد بلا ما نشعر، نقدر نخليه نضيف عليه والسنوات كتمر. الانسان الله يحفظ يعني يقدر يوقف على ديك الفلوس في مرض اولا في فرح اولا في شي حاجه، وغادي يكون جمع واحد المبلغ اللي مهم على مر السنين بلا ما يشعر. اذا كنتمنى الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم،
واذا عجبكم خليوا لي لايك وابوني، والى اللقاء في فيديو لاحق ان شاء الله.